شو هالجمال، لك شو هالجمال هيدا؟ دخله انا شو هالجمال، اسم الله. ميرسي ماما. جمالك يا حياتي. كنتوا عارفين انه عليا رجعت على الضيعة؟ ايه عارفين. وليه ما خبرتوني؟ ما كنت حابة ضايقك يا ابني، لأنه عارفة إنه رجعتها رح تسبب لك وجع كبير. وجع كبير؟ مش أحلى موقف قدامها هيك مثل المجدوب؟ شفتها؟ ايه اجت لعندي على العيادة. كنت خايفة عليك يا ابني، وخوفي طلع بمحله. لا أمي لا، ما تخافي علي. مع سوريا أنت جاهزة؟ ايه خيي، حاضرة وناطرتك. رح حضر حالي لمشوار زحلة. قولك شو حكيوا مع بعضهم؟ ما بعرف، مثل ما بتعرفي ابنك ما بحب يحكي عن وجعه. ما كنت عارفة إنه عندك روح النكتة. يعني في كثير اشياء عني ما بتعرفيها بعد. صحيح؟ مع إنه مثل ما بتذكر أنا شفتك بكل حالاتك. يمكن، بس الظروف اللي التقينا فيها كانت كثير صعبة، يعني الأحداث اللي كانت عم بتصير معنا مش هينة. بس إن شاء الله الأيام الجاية تكون أحسن. لو قالوا لي إنه بيوم من الأيام رح أكون قاعدة معك هون عم بتعشى ما كنت صدقت. وأنا لو قالوا لي إنه مرتي رح تكون هالقد حلوة كنت قلت أكيد أكيد إني محظوظ. صحتين. بعتذر أختي، ما كنت رفيق مسلي الليلة، واللي كان ناقص ينكسر دولاب العربية. خلص ما تعتل هم، إلا بنلاقي حدا يصلحه. سألت ما في حدا، بدنا ننطر للصبح. للصبح؟ ايه للصبح، على شو قتلاني هم؟ بنتعشى وبناخذ غرفة بكرة الصباح رباح. تعال. هذا اللي كان ناقصنا بعد. كيف؟ مالك وسوريا؟ شو عم يعملوا هون؟ مالك شوف باتريك وسلمى هون. مساء الخير. مساء النور، اهلا. مساء الخير. كيفك سلمى؟ الحمد لله منيحة، تفضلوا قعدوا معنا. لا لا ما بدنا نزعجكم، كنت عازم سوريا على الحفلة الطربية هون بالاوتيل، ولما جينا بدنا نرجع لقيت انه دولاب العربية مكسور، فبقى مضطرين ننام هون الليلة. وليه لا تناموا هون؟ بترجعوا معنا، مش هيك باتريك؟ لا لا ما بدنا نزعجكم. ابدا ما في ازعاج، تفضلوا تفضلوا. أنا مشغول شوي، هلا برجع. ايه كيفك ابن عمي؟ صرنا زمان ما شفناك، هيك ما بتسأل عنا؟ أشغال يا بنت عمي أشغال. شو بو الدكتور مالك مش على بعضه اليوم؟ أبدا، بس في شخص رجع على الضيعة وهالشي كتير مضايقه. مين رجع؟ عالية، رجعت عالية. شو رجع من بعد هالغيبة لعليا؟ علمي علمك، بس عن جد مالك كتير متضايق. مين يعني عليا؟ هيدي قصة طويلة بعدين بخبرك عنها. هلا بس يجي مالك نحن بدنا نمشي، بدك تروحي معنا ولا بدك تضلك هون؟ أكيد، أصلا أنت عارف أمي لحالها بالبيت ما فينا نتركها. عظيم عظيم. يلا تفضل. بس كيف بدنا نسير؟ باتريك لازم يمد اجره. ما تعتلي هم. تفضل. ولا يهمك ولا يهمك. تفضلي سلمى. وين بدك الساعة؟ ما تعتري هم، تعي انا بقول لك وين. ايوه ايه وهلا قاعدة. بس اترك عملك عملك، ما تخاف ما تخاف. اي بدي اياكي هون قاعدة حد قلبي. ايه.